الحب كلمة جميلة ورائعة، ومعناها أحلى وأجمل وأروع، ولكن للأسف الشديد الكثير من الناس شوّؤوا هذه الكلمة وأفسدوا معناها وجمالها وحلاوتها باسم الحب المحرم أو العلاقة المحرم أو الإعجاب، سواء من شاب للشاب أو فتى مع فتى أو شاب مع فتى، لأن هناك حب حلال وحب حرام. فالحب الحلال هو الحب في الله ولله وعلى شرع الله، أو يكون بدون شرع كالزواج مثلا. والحب الحلال هو العلاقة القائمة على الخير والمباح والتصدق والاحترام والتقدير والمحبة والمعزة والوفاء والتعاون على الخير والتناهي عن الشر والدعاء بظهر الغيب. والحب الحلال علاقاته القائمة مستمرا بإذن الله إلى قيام الساعة، بل فيه الراحة والسعادة والتوفيق البركة والمحبة لله تعالى، هذا في الدنيا والآخرة، على منابر من نور وتحت ظل عرش الرحمن يوم لا ظل إلا ظله. أما الحب المحرم أو العلاقات المحرمة أو الإعجاب، فهو الحب القائم على غير شرع الله وليس لله أبدا، بل هو قائم على مصلحة من مصالح هذه الدنيا كالشكل مثلا أو المال أو غيرهما. وهذا الحب مؤقت سرعان ما ينقطع وينتهي ويتلاشى، بل فيه العذاب والتعب والحسرة والهم والضيق والكذب والخيانة والعزلة وكثير التذكير والمصيبة أو الفضيح والعياذ بالله. هو في الدنيا وفي الآخرة هم أعداء، بل هو يتلاعنون، بل هو يلوم بعضهم بعضا والعياذ بالله، بل هو يمسهم العذاب على ذنوبهم وتجاوزوهم لشرع الله إلا من رحم الله تعالى. فحاسبوا أنفسكم أي الحب تريدون، أتوب عليكم يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم.